ها هذا خصو يتصلح، ما خصوش يكون هادشي. هاد العباث والله الا عباث الاخوان، والله الا عباث. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حاليا كنتواجد في مدينة الناظور، وهذا الفيديو غادي نختصر فيه، ما غاديش ندوي فيه بزاف. واحد الفيديو اللي فيه ما قل ودل. الآن أنا في مدينة الناظور بالضبط، في حي المطار في الناظور الجديد. الموضوع اللي بغيت نهضر عليه في هاد الليلة موضوع مهم وحساس. هاد الموضوع هو أنه في مدينة الناظور اللي ولات مثل مدينة الأشباح. شوفوا الإخوان، شوف الحالة هادي، هاد الحالة هادي في مدينة الناظور الجديد. شوفوا الإخوان، شوفوا تراكم الأزبال، شوفوا الإخوان. إذن شوفوا البنية التحتية ديال مدينة الناظور. هاد الصور وهاد الفيديو هذا دابا أنا متواجد في مدينة الناظور الجديد. شوفوا مزيان هاد الحالة هادي التي آل إليها الوضع في المدينة. زعما كي داير تما، زعما شكومبرو ها في وسط مدينة الناظور، راه الطريق الرئيسية، كلشي كيبان لكم الإخوان. خصنا هادشي ما خصوش يكون هادشي. بطبيعة الحال كيحس في القلب أنه كيحس في القلب أن نشوفوا هاد الكوارث هادو. بنية تحتية مهترئة، والمسؤولين ما نعرف حتى واحد ما ساق يعني الخبر لهذا الشيء هذا. يعني منطقة، يعني الشارع الرئيسي. أنا دابا كنتواجد في الشارع الرئيسي للمدينة، يعني الطريق. شوفوا الطريق مهرسة كاملة، ها مهرسة كاملة. ها الإخوان، أنا هاد الجمال مسؤولين. دابا عاد كنت كتمشى في فوق الرصيف، وما عليا ما بيا، حتى كنطيح في رجلي كتعطف في وسط الحفرة، يعني نتغزم نقارس شي السمازيغت. السؤال يعني ما انا ما قاعد يعذر ما ها زعما ها لا ثاني تيت الملحقة قدام الملحقة الإدارية الثانية، قدام الملحقة الإدارية الثانية. تقبا في وسط الطريق، تقبا في وسط الطريق عباد الله، وحتى واحد ما ساق ليها الخبار. يجي شي واحد كبير في السن يطيح فيها ويتهرس فيها ولا وقع له فيها شي كارثة. إذن نحن مقبلون على تنظيم كأس العالم، كأس إفريقيا وكأس العالم بجوج، وكنشوف ها أين هو الإصلاح، أين هو الإصلاح ديال، أين هو الإصلاح؟ خصنا الإصلاح ديال هادشي هذا. عيب عليكم السادة المسؤولين المشرفين على مدينة الناظور، واللي هي بطبيعة الحال مدينة. شوف حوايا ويدقنا الريح، زا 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 زا، منظر يرثى له، يرثى له، يرثى له من الدرجة الأولى. هادشي ما خصوش يكون بطبيعة الحال. إذن كنصور لكم هادشي بسرعة وبعجالة باش الناس تعرف البنية التحتية الحقيقية للمدينة ديال الناظور، مدينة مهمشة. من جميع النواحي. عييت ما نصبر، عييت ما ديما كنتمشى في هاد الشارع على رجليا، والطريق مهرسه مدقدقه مدقدقه، والمدينة ما كتوفرش على ادنى. البنية التحتية شوف مهترئ، مرس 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 مرس. الاخوان غنخص شوية الحل يتكاه. كنخلط الهضرة العربية و شوية نتمازيغت باش حتى مثلا تفهم شوية. ما ميهيش الجوريه ذا قيمة الجوريه قيمة شي عيب عليكم الاخوان. ماشي غنصوروا حتى هاد المنطقة هادي بالعرض البطيء. شوف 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 شوفوا الحال ديال المدينة. بارطاجيو معنا هذا الفيديو، الله يجازيكم بالخير، وتابوناو معنا في القناة. هاد المناظر كنصورها لكم، هاد 12 ديال الليل مليوحه هنا في، شوف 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 12 ديال الليل وباقي الازبال مليوحه في الشوارع. شركة النظافة فينا هي، ونحن للاسف مقبلون على تنظيم فعالية من الفعاليات الكبرى ديال كاس افريقيا، وغادي يجيو عندنا السواح، وغادي يجيو عندنا الاجانب، غادي يجيو عندنا الاجانب يتفرجوا في كاس افريقيا، وحنا عندنا كلشي مهرس، كلشي مدقدق، كلشي مهرس، الطرقان مهرسه، كلشي مدقدق، كلشي واقف للعصا. اخوان خصك نوا تبارطاجا معايا الحقيقة، خصكم تبارطاجيو هذا الفيديو على نطاق واسع باش يوصل للمسؤولين، باش يلقاو الحل لهاد الكوارث. احنا الاخوان راه بقاتنا 52 يوم ولا 51 يوم لتنظيم كاس افريقيا، واذا به كل ما مريت من هذا الشارع هذا كنطيح فيه، سبحان الله العظيم كنطيح فيه وكناكل الدق في رجلي. اذا حنا بغينا المسؤول على هاد البنية التحتية ديال مدينة الناظور يخرج ويصرح ويعطينا الانجازات اللي غادي تكون، واش غادي يكون شي اصلاح، واش غادي يكون شي ملعب لمدينة الناظور. كلشي مهرس الاخوان، والناس واكله الدق، والمدينة مهمشه الى اقصى درجه، المدينة مهمشه، والبنية التحتية واكله الدق. والناس ديال الناس المسؤولة على هذا الشيء راه كدابز فيه في كسميتو على الميزانية ديال الجمعيات، كدابز على الميزانية ديال الجمعيات، علاش عطيتي الميزانية لهادي؟ راه شفنا، راكم شفتوا الفيديوهات اللي تنشرت في التيك توك ديال المستشارين الجماعيين اللي كانوا كيدابزوا بيناتهم، ها المعارضة ها الاغلبية، كتقول ليه علاش غادي تعطي الفلوس هادي وهادي وهادي، كيتحاسبوا على الميزانية وعلى الفلوس، ونساو البنية التحتية ديال المدينة اللي كاملة مهرسه. انا نعطيكم بالبرهان وبالدليل، الطرقان مهرسين مدقدقين. شوفوا الاخوان، شوف شوف، ها واحد الطريق عاوتاني، ها هذا خصو يتصلح، ما خصوش يكون هذا الشيء، هاد العباث والله الا عباث الاخوان، والله الا عباث. اخوان اشتركوا معنا في القناة، فعلوا زر الجرس، ونايز عن الفيديو يا اخوان، فعل زر الجرس اللي اشترك في القناة، فضلا وليس امرا. يا الله يا الله يا الله، نحن في مدينة الاشباح. كتوصل 11 ديال الليل، المدينة كتخوف. كثرة المتسولين وكثرة الأطفال المشردين وكثرة والناس ما مسوقاش، الناس مسؤولين كاع ما مسوقه لهادشي هذا. إذا واش غادي يكون شي إصلاح في النظر ديالكم؟ واش غادي يكون شي تعديلات؟ شوف الطريق مدقدقه، شوف انا كنهضرش من العبث، كنهضر بالمناظر اللي كنشوف وانتم كتشوفوا بعينيكم. دابا بنادم الا جا في الطريق وطاح، شكون اللي غاي مع من غادي يتحاسب؟ واش يتحاسب مع الجماعة ولا مع الشركة اللي مكلفة بهذا بالبنيه التحتية ديال المدينة؟ ولا الى متى؟ ونقول لكم واحد الحاجة، راه مدينة الناظور، شوفوا كارثة اخرى، شوفوا كارثة اخرى. هذه حتى هادو من الكوارث اللي ما خصش تكون كاع في هذه المدينة. شوف انا نوريكم واحد البقعة في وسط المدينة، شوف شوف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. هادشي راه كنصورو مع 12 ديال الليل، كلشي ناعس. كنتمنى هاد الفيديو تبارطاجا والناس تشوف يعني الاوضاع وتطلع وتنوض حتى هي تطالب بهاد اصلاح هاد الكوارث، اصلاح هاد البنية المهترئه. وحشوم عليكم والله الا لا حشوم عليكم. حنا مقبلين على تنظيم كاس افريقيا الاخوان، ويجيو عندك السياح من مختلف البلدان ويجيو يتفرجوا في كاس افريقيا، يجيو التوانسة ويجيو غير هادوك اللي حدانا من هنا، هاد الاعداء ديالنا، هادو اللي في الجاره الكرغوليه ديال النم. تجي وشوفوا هاد المناظر ديال هاد الازبال. راه هادي مدينة ديال الناظور، مدينة استراتيجية، فيها خص تكون فيها مشاريع وتكون نظيفة وتكون نقية، ويكونوا فيها شركات ويكونوا فيها معامل، وما يكونش فيها هاد العبث هذا. شوفوا الاخوان، شوف شوف واش عندي الحق ولا ما عنديش الحق. شوف شحال صورت لكم دابا من حاله، وشحال صورت لكم من ازبال متراميه، وشحال صورت لكم من كوارث. voilà دابا هادشي اللي صورت لكم هذا دابا غير الطريق الرئيسية ديال الناظور. هذه هي الطريق الرئيسية ديال مدينة الناظور. هنا منين كيفوت اول زائر كيدخل المدينة، هنا من هنا كيفوت كيلقى هاد الحالة التي تحشم انك تهضر عليها، والله العظيم انك تحشم تهضر عليها. ازبال متراميه في كل الجهات، الشركة ديال النظافة ما كايناش، الطرقان مهرسين، مسؤولين كيتناقشوا امور اخرى لا علاقة لها بهذا الشيء هذا. اخواني شفتوا كلشي بعينيكم، شفتوا باللي البنية التحتية ديال مدينة الناظور في حاجة الى الاصلاح، وكندعو وكنطالب انا كمواطن مغربي عندي واحد الحرقة على هذه المدينة هذه، عندي واحد الحرقة على هذه المدينة هذه، هذه مدينتي، مدينة الناظور ومدينة ازغنغان. مدينة ازغنغان وما فيهاش هذا الشيء هذا، هاد الطرقان هذه اللي مهرسه والناس كتشكى من يعني من ضعف البنية التحتية. هاد الطرقان هادو خصهم يتعاودوا كاملين الاخوان. وفي مدينة ازغنغان والله ما كاين هاد الطرقان بحال هاد. مدينة ازغنغان فيها نقاء على مدينة الناظور، وكنتمنى المسؤولين انهم يحلوا الوضع ويبداو في الترميم واعاده اصلاح المدينة، ويفتوا يعني قبل ما يدخلوا الانتخابات. تلهوا مع الانتخابات وتنساو هاد البنية التحتية اللي مهرسه كاملة. فهمتوني يا الاخوان؟ المهم اللي عجبو هذا الفيديو يعني كنطلب منه انه يبارطاجيه، وخلي لنا غير واحد التعليق بسيط، خليو لنا غير واحد التعليق بسيط باش يتنشر الفيديو والناس يعرفونا ان شاء الله. وشكرا لكم والى اللقاء.